والأئمة المهديين ذوي الشرف الكريم والقدر العليم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والأصحاب وعنا معهم يا كريم ويا وهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكافرين ومكر الماكرين وحب الحاقدين وحسد الحاسدين يا رب العالمين. رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا. اللهم وفقنا بنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بما تحب وترضى، خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده وسائر ولاة المسلمين لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين على الطغاة المحتلين وطهر المسجد الاقصى من رجس اليهود الغاصبين واحفظ اهلنا في فلسطين